أنا بحبك يا ليلى. أنا كمان بحبك يا سامي. أنا أسعد واحد في الدنيا. حبيبي يا سامي. بصي جاموسة ماشية مع سلاكة سيمان. إحنا لازم نتغير عشان محدش يتنمر علينا تاني. هنتغير ازاي؟ إحنا نروح الجيم وإنتي تخسي وأنا أعمل عضلات. الموضوع متعب جدا. معلش، لازم يكون عندنا إصرار. يا رب قويني. عاش يا ليلى. الأكل المناسب أهم حاجة للوصول لهدفنا. عاش يا بطل. عشتي يا حبيبتي. حلوة الثقة بالنفس يا ليلى. طبعا يا روحي.